بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. سلام من الله ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. أسأل الله العظيم أن يهبنا وإياكم عفوا وعافية تغنينا، وعتقا من النار ينجينا، ومقاما عاليا في الفردوس يعلينا، ونظرة لوجهه الكريم ترضينا، ويغفر لنا ولوالدينا. آمين يا رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبتدي رسالتنا لهذا اليوم. اليوم يصادف التاريخ 2 أغسطس. أعتقد ما في أحد في الوطن العربي ينسى تاريخ 2/8/1990، حيث تم غزو الكويت. غزت القوات العراقية كامل الأراضي الكويتية. الغزو كان في عهد الرئيس صدام حسين، وتم ضم هذه الدولة الخليجية الغنية بالنفط قبل أن يطرد تحالف دولي بقيادة الولايات المتحدة بعد 7 أشهر، وخضع العراق للحظر لنحو 13 عاما، واضطر أن يدفع تعويضات حرب كبيرة لدولة الكويت عبر الأمم المتحدة. الأزمة بدت في 18 يوليو عام 1990 عندما اتهمت العراق دولة الكويت بسرقة أراضيها ونفطها من حقل الرميلة النفطي في جنوب البلاد، وطالبت الكويت بتسديد 2 مليار دولار. طبعا كلكم تعرفون دولة الكويت بطبيعتها دولة مسالمة، ونفت كافة الاتهامات الباطلة. نعم، كانت الاتهامات باطلة، وردت الكويت بأن العراق هو من يحاول حفر آبار النفط على أراضيها. طبعا إذا رجعنا للتاريخ، المشاكل بين الكويت والعراق كثيرة، منها ترسيم الحدود المعلقة منذ استقلال الكويت في عام 1961، وتعتبر هي الأكثر تعقيداً. طبعا العراق بدأت بابتزاز الكويت، وطالبتها بإلغاء الديون اللي اقترضتها منها خلال الحرب ضد إيران، معتبرة إنها دافعت بها عن الكويت. يعني الحرب بين العراق وإيران. إحنا شكو. المهم، في 20 يوليو عام 1990 بدأت الجامعة العربية بالوساطة، لكنها افشلت. طبعا وراء غزو الكويت كان الولايات المتحدة الأمريكية، لأن كان دورها الغامض في حرب الخليج، والسفيرة الأمريكية في العراق أعطت الضوء الأخضر فعلا لصدام حسين لغزو الكويت. أثناء لقائها مع قبيل اجتياح الجيش العراقي للكويت بأيام معدودة، وزارة الخارجية الأمريكية أكدت لصدام بأن ليس لديها التزامات دفاعية أو أمنية خاصة تجاه دولة الكويت. الولايات المتحدة الأمريكية كان لديها نوايا خبيثة ضد العراق، ومع الأسف إن صدام حسين بلع الطعم. المجتمع الدولي أدان الغزو بشدة، في حين سجلت أسعار النفط ارتفاعا كبيرا غير مسبوق. وفي اجتماع طارئ لمجلس الأمن الدولي، طبعا مجلس الأمن طالب العراق بالانسحاب الفوري غير المشروط للقوات العراقية، وجمدت أمريكا جميع الأصول العراقية في أمريكا والشركات التابعة لها في الخارج، وكذلك الأصول الكويتية. وفي 6 أغسطس فرض مجلس الأمن حظراً تجارياً ومالياً وعسكرياً على العراق،
وأعلن الرئيس الأمريكي جورج بوش إرسال قوات إلى السعودية. هذه القوات هي قوات درع الصحراء، وطبعا تم إغلاق الحدود طبعا العراقية، وتم حجز آلاف المدنيين والغربيين والعرب والآسيويين في العراق والكويت، وتم استخدام البعض منهم كدروع بشرية. في 8 أغسطس أعلن العراق ضم الكويت بالكامل، وجعل مدينة الكويت المحافظة 19 بالعراق. لكن في 17 يناير عام 1991 بدأت عملية عاصفة الصحراء بقصف جوي مكثف، وفي 24 فبراير انطلقت الحملة البرية ضد العراق، وفي 26 فبراير 1991 تم تحرير دولة الكويت بالكامل، وهزيمة الجيش العراقي شر هزيمة. وفي اليوم التالي وافقت العراق على جميع قرارات الأمم المتحدة بما فيها ترسيم الحدود البرية، وترك العراقيون وراءهم بلدا مدمرا ومنهوبا، وأكثر من 750 بئرا للنفط مشتعلة في الكويت. وقسمت الأزمة العرب، حيث شاركت السعودية والإمارات والبحرين وسلطنة عمان وقطر والجيش المصري والسوري والمغربي في التحالف لتحرير الكويت. أما بقية الدول لم تشارك. ولا يمكن للكويت أن تنسى موقف دول الخليج المشرف وموقف مصر وسوريا والمغرب، الموقف الثابت للحق الكويتي. شكرا للمواقف المشرفة لدول الخليج والتي لا يمكن أن تنسى، وشكرا لموقف مصر الحبيبة وشعبها، وشكرا للموقف السوري آنذاك قيادة وشعبا، وشكرا للمغرب قيادة وشعبا. ولعلم الجميع فإن الكويت تسامت على جراحها، حيث لا يزال المفقودين بالآلاف، ولم تتم إعادة سوى 215 كويتيا. ومع ذلك تحسنت العلاقات بعد سقوط النظام البائد نظام صدام حسين. وفي عام 2018 استضافت الكويت مؤتمرا للمانحين لإعادة بناء العراق، وكانت أول من ساهم بمبلغ 2 مليار دولار، وتبادل قادة البلدين الزيارات على مدى السنوات الماضية. حفظ الله الكويت من كل مكروه. ننتقل إلى الجزء الثاني من الرسالة، محطات. المحطة الأولى: شيماء عبد الواحد أبو زيد، بنت مصرية من محافظة قنا، أول امرأة على مستوى العالم تحصل على درجة الدكتوراه في الفيزياء النووية في رسالة مشتركة ما بين جامعة عين شمس وجامعة بروكسل في بلجيكا، وهي ضمن 6 أشخاص فقط بكل العالم ممن لديهم هذه الدرجة في هذا التخصص الهام. شيماء عبد الواحد هي قدوة ملهمة التي يجب أن تكرم ويفتخر الواحد بها، ويسلط عليها الإعلام المصري، يسلط عليها الإعلام المصري أضواءه. وافهم يا فهيم. المحطة الثانية: أول مدينة مصرية يتم بناؤها بالكامل داخل جزيرة صناعية في البحر الأبيض المتوسط. هذه المدينة هي مدينة أبو قير الجديدة. الهدف الأساسي لبنائها لتكون مدينة استثمارية تجارية تضم أكبر ميناء بحري على السواحل الشمالية، تصل مساحتها إلى 1400 فدان، يحاوطها حواجز أمواج بطول 9200 متر. هذه المدينة رح تضم العديد من الخدمات والمرافق
مثل المولات التجارية، مطاعم راقية، مستشفيات، أندية رياضية، مناطق سياحية، مؤسسات تعليمية، فنادق فاخرة، وأبراج سكنية. المحطة الثالثة. على فكرة، الغرب في طريقه إلى الهاوية. الغرب يسقط، انهيار اليورو، وهذا ناقوس خطر يرسم سيناريوهات اقتصادية سوداء على أوروبا وأمريكا. والله من حفر حفرة وقع فيها، واللي من إيده الله يزيده، اللهم لا شماتة. المحطة الرابعة. هذه الأيام نسمع عن الحالة البرتقالية والتلاعب بالطقس. مثل ما قلت لكم إن التلاعب بالمناخ عملية في طور التنفيذ، وقاعدين نشوفها الآن فيما يحدث من سيول وأمطار غير مسبوقة في عز الصيف في دولة الإمارات، في سلطنة عمان، في المملكة العربية السعودية. وعلى الرغم من أن الأمم المتحدة قامت بحظر ما يعرف بالتعديلات المعادية للبيئة في اتفاقيتها عام 1978، إلا أنها تغاضت، وأن هناك إشادة باستخدام التغير بالمناخ. المجمع الصناعي العسكري الأمريكي، حطوها في بالكم، المجمع الصناعي العسكري الأمريكي يتأهب لاستغلال السيطرة على المناخ العالمي والاستفادة منه. منظمة الأرصاد الجوية العالمية قالت إن المنظمة شهدت انخفاضاً في دعم البحوث المتعلقة بتعديل الطقس، مقابل ارتفاع الميل نحو الانتقال المباشر إلى المشاريع التشغيلية للتعديل البيئي. طبعاً التعديل البيئي يحمل أسماء مستعارة عديدة، كالهندسة الجيولوجية للغلاف الجوي، وتعديل المناخ، وإدارة الإشعاع الشمسي، واستمطار السحب، والحالة البرتقالية، والتلاعب بالمناخ، والتجارب اللي تجريها الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها. بيل جيتس أنفق 4,500,000 دولار على بحوث تتعلق بالهندسة الجيولوجية. وهناك خطة عبارة عن عملية إضافة المزيد من التلوث إلى السماء والماء بغرض إحداث توازن بين هذا التلوث وبين التلوث الصناعي، ودون الحد من التلوث الصناعي. مشروع امتلاك الطقس في عام 2025 يقدم جدولاً زمنياً لاستخدام تكنولوجيا التغيير البيئي بالتعاون مع جمعية تعديل الطقس. جمعية تعديل الطقس هي مجموعة تجارية حكومية تشجع على الاستخدامات المفيدة للتعديل المناخي. برامج التحكم بالطقس يديرها الجيش الأمريكي بموافقة الحكومة الأمريكية، ويجري تنفيذها بصمت بهدف تجنب أي سيناريو كارثي لا يريدونه، عن طريق التحكم بدرجة الحرارة عبر توليد الغيوم الصناعية. وتدرج هذه الأدوات في الأنظمة القتالية العسكرية، مع بقاء خيار استخدامها في عمليات هجومية. وافهم يا فهيم. المحطة الخامسة. مبروك لمصر، أكبر مشروع صوب زراعية في العالم يقام على مساحة 16,000 فدان
بتكلفة $1,000,000,000 لإنتاج أجود أنواع الخضر والفاكهة، وتدار بأحدث تكنولوجيا إسبانية. على فكرة هذا الأمر أكبر صفعة على وجه من يشكك بجودة الخضار والفواكه المصرية. المحطة السادسة، أمريكا أطلقت الباعوض المعدل ليتسبب في نفوق الحيوانات والمجاعات. هذا هو مخطط الماسون الكبير، المجاعة، وهذا اللي قلت لكم إياه في رسائل سابقة منذ شهور. قلت لكم بعد جريمة كورونا في حق البشرية المخطط القادم المجاعة. أمريكا استعملت الباعوض المعدل ليتسبب في نفوق الحيوانات. أي مصيبة في العالم ابحث عن أمريكا. المحطة السابعة، رئيس وزراء إسبانيا طلب من المسؤولين وموظفين القطاع الخاص عدم ارتداء ربطات العنق في ظل اجتياح موجات الحر لأوروبا، وارتفاع الطلب على أجهزة التكييف اللي تستهلك طاقة كبيرة. وقال: أريد من الجميع أن يلاحظوا أنني لا أرتدي ربطة عنق. هذا يعني أننا يمكننا التوفير من استهلاك الطاقة. الأزمة يا جماعة، أزمة الطاقة أزمة عالمية، والحمد لله بأننا بفضل من الله سبحانه وتعالى أفضل بكثير من دول كبرى تعاني من نقص الكهرباء والطاقة والغذاء. المحطة الثامنة، الأرصاد الجوية في مصر قالت في بيان لها إننا سنشاهد أمطاراً بداية من الأسبوع المقبل لأول مرة في تاريخ مصر. أول مرة في تاريخ مصر ستسقط أمطار بالصيف، وأيضاً انخفاض واضح في درجات الحرارة. كل هذا على فكرة تلاعب بالمناخ من قبل الجيش الأمريكي لتدمير المحاصيل والأراضي الزراعية، وكل الدول اللي رفضت المشاركة مع إسرائيل، مشاركة تحالف عسكري مع إسرائيل، كلها راح تتعرض لتقنية اللي هي التلاعب بالمناخ من قبل أمريكا، وهي حرب خفية مدمرة. المحطة التاسعة، الرئيس الروسي بوتين قال لألمانيا: سنجعلكم ترتجفون خلال فصل الشتاء وتتساقطون من البرد. وقال حق بريطانيا: سأعيدكم للعصر الحجري. وطبعا بوتين عندما يقول فهو يعني ما يقول. روسيا دخلت في شراكة مع المغرب، ونيجيريا في مشروع غاز تنفذ روسيا. روسيا دخلت مع شراكة في دول أفريقية منها المغرب ونيجيريا في مشروع غاز تنفذ روسيا، ويمر من المغرب لإسبانيا ثم إلى أوروبا، لأن شركة توتال الفرنسية وإكسون موبيل لديهم أكبر مشروع غاز في دولة موزمبيق بقيمة 20 مليار يورو منذ أكثر من 3 سنوات. العالم على صفيح ساخن، ربنا يلطف فينا ويستر علينا.
المحطة الأخيرة. فرنسا راح تقوم بإغلاق جزئي لمفاعلاتها النووية لعدم قدرتها على توفير الطاقة اللازمة لتبريدها نظراً لارتفاع درجات الحرارة، وعليه سيكون هناك انقطاعات في التيار الكهربائي. ذروة الانقطاع الكهربائي سيكون في شهر أغسطس الحالي. الله يعينهم، اللي من إيده الله يزيده. خليكم ماشيين وراء أمريكا إلى أن تمحي أوروبا بالكامل وتقضي عليها. شو قلنا إحنا؟ اللي من إيده الله يزيده. هل وصلت الرسالة؟ أنا معكم الإعلامية عايشة رشيد، ألتقي بكم إن شاء الله يوم الخميس، في أمان الله.